Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. La vidéo d'aujourd'hui comprend de nombreuses pages. Commençons par la page 22 à 28, souhaitant à tous bonne chance et succès. Négocier le projet, élaborer un journal scolaire. Négocier oralement le projet. Oral projet. Négocier le projet, élaborer un journal scolaire. تفاوض على مشروع تطوير مجلة مدرسية. أعيد négocier le projet تفاوض على مشروع élaborer un journal scolaire تطوير مجلة مدرسية. هذا الموضوع اللي غادي تناقشوه إن شاء الله تعالى غيكون يعني شفويا oralement. هذا البروجي غادي تناقشوا فيه. J'observe et je comprends. ألاحظ وأفهم. Sujet. Votre classe de français prévoit l'élaboration d'un journal scolaire. Vous en négociez la forme, la vocation et les contenus. قسمكم للغة الفرنسية يعمل على إنجاز مجلة مدرسية. تناقشتم وتفاوضتم حول شكل والعمل والمحتوى يعني على هذه المجلة المدرسية. هذا هو السوجي، هذا هو الموضوع. Petit A, je lis le sujet. أقرأ الموضوع. Petit B, je dégage la tâche à effectuer. أستخرج الخطوات المراد إنجازها. Objet de la négociation. موضوع التفاوض يعني الموضوع اللي غادي تهضروا عليه ولا غادي تحاوروا عليه. Proposition. الاقتراحات اللي غادي تقدروا تدرجوا في هذا الموضوع هذا. La forme يعني الموضوع غتفاوضوا على حسب الشكل ولا العمل ولا المحتوى يعني la forme, la vocation, les contenus. Proposition. الاقتراحات اللي غتقترحوا في هذا الموضوع هذا اللي غتكونوا تتكلموا عليه. فورما دو بابيي على حسب الشكل ديال الورق اللي غادي تخدموا عليه. نومبر دي باج شحال من صفحه. فيرسيون نيميريك النسخه الرقميه. او بابيي ولا الورق. جينيراليست اختصاصي. تيماتيك موضوعي. روبريك يعني تيكون عنده واحد العنوان. ارتيكل عنده واحد البند. ايماج تنديروا فيه حتى كذلك صوره. Petit C. Je sélectionne les ressources à mobiliser pour effectuer la tâche demandée. يعني نأطر الموارد المراد تعبئتها من أجل إنجاز الخطوة المطلوبة. 2. Bilan de la négociation. Pour négocier un projet, je dois mobiliser les ressources suivantes. من أجل التفاوض على مشروع لابد من تعبئة الموارد التالية. هذه الموارد اللي تنتكلموا عليها هما هذا. savoir faire, savoir être. savoir يعني المعرفة. savoir faire يعني الخبرة بمعنى الخبرة. savoir être يعني العلم كيفاش نعرفوا شي حاجة كيفاش غادي نعملوا ليها. savoir la structure de la une غادي ننزلها لكم يعني كيفاش تكون هاد la structure de la une. les composantes de la une المكونات ديال la une ديجا قريناهم كاملين غادي نعاود ننزلهم لكم. le lexique relatif à la une يعني المعجب النسبي اللي تنستخدموا ولا تنستعملوا في هاد لا une هادي. savoir faire غادي ننتقلوا ليها. utiliser des expressions appropriées pour exprimer un choix يعني استعمال عبارات خاصة لإبداء الرأي pour exprimer un choix. justifier mon choix يعني تعليل الاختيار ولا تعليل الرأي ديالي. intervenir d'une manière pertinente يعني تدخل بطريقة لها صلة. intervenir quand on me permet de prendre la parole يعني تدخل كذلك في الوقت اللي كنت تعطينا الدور ولا جاتنا الوقت اللي خصنا نتكلموا فيه. écouter attentivement mes camarades الإنصات يعني بعناية لرفاقي. savoir être avoir une attitude objective vis-à-vis de propositions de mes camarades. لدي موقف موضوعي فيما يتعلق بمقترحات رفاقي. être poli يعني نكون محترم. être poli. je m'exerce. A. je réfléchis. B. j'ordonne mes idées. C. je fais attention aux ressources à mobiliser. D. je négocie la conception de projets avec mes camarades. E. je fais des propositions et je les justifie. F. j'élabore un cahier de charge de notre journal scolaire en me servant des propositions retenues. je réfléchis. أفكر. أرتب الأفكار ديالي. أنتبه للموارد المراد تعبئتها. أتفاوض حول تصميم الموضوع مع رفاقي.
أقدم مقترحات وأبررها. أضع مواصفات لصحيفة مدرستنا باستخدام اقتراحات المسجلة أو المدونة. أعيد، يعني أول حاجة خصني نفكر في الموضوع وترتب الأفكار ديالي من بعد، انتبه للموارد المراد وتعبئتها، يعني لهذاك الشيء اللي غادي نمشي ننزل خصني ننتبه ليه. أتفاوض حول تصميم الموضوع مع رفاقي، يعني تفاوض التناقش حول هذاك الموضوع اللي بغيتو تكتبوا عليه. أقدم مقترحات وأبررها، تنعطي دلائل وتنعطي مقترحات وتنعطي تبريرات علاش قلتها. أضع مواصفات لصحيفة مدرستنا باستخدام الاقتراحات المسجلة، يعني ديجا سجلت واحد المقترحات وعطيتهم وبررتهم. غادي نوضع واحد المواصفات للصحيفة ديال المدرسة ديالنا باستخدام هادوك الاقتراحات اللي سبق لي وعطيتهم وبررتهم. Je m'évalue, je suis capable de. أنا قادر على، يعني قادر علاش. Je suis capable de négocier la forme, négocier la vocation, négocier les contenus, sélectionner les ressources appropriées, faire des propositions adéquates. يعني تلميذ يوصل هنا في هذا الجدول هذا تيقول انا وليت قادر انني نتفاوض على نموذج، نتفاوض على عمل، نتفاوض على المحتوى. يعني شنو نتفاوض؟ نتناقش ونتفاوض على واحد النموذج، على واحد العمل، على واحد المحتوى. وكذلك صرت قادرا على تحديد الموارد المناسبة، واصبحت قادرا على تقديم المقترحات المناسبة. يعني الا كنتي قادر انك نيغوسي لا فورم، تفاوض على نموذج، غتقول وي ولا نو. نيغوسي لا فوكاسيون، تفاوض على العمل او لا على واحد المهنه، تقول وي ولا نو. نيغوسي لي كونتوني، تناقش وتفاوض على محتوى، كذلك تجاوب اي ولا لا. سيليكسيوني لي ريسورس ابروبريي، تحدد الموارد المناسبه، كذلك هذا كل شيء يتعلق بالتلميذ والمكتسبات ديالو، واش وصلتي وليتي قادر انك تعمل بهاد النقاط هادو. فتيبقى لك انت واش غادي تجاوب وي ou bien non. Écrit. Concevoir une maquette de la une avec le titre du journal. تصميم موديل للصفحة الأولى من الجريدة مع إعطاء عنوان. يعني المطلوب منا هنايا أننا نصايبوا واحد لا une ونعطيو ليها عنوان. J'observe et je comprends. Sujet. En t'inspirant des unes étudiées, tu conçois une maquette de la une d'un journal scolaire avec un titre pertinent. هذه الجملة هذه يعني استلهم من الصفحات الأولى التي تم دراستها، وصمم نموذج لمجلة مدرسية مع عنوان ذات صلة. يعني نشوفوا هذوك لي زون اللي قرينا ديجا ونستنبطوا منهم واحد نموذج لمجلة مدرسية ونعطيو لها واحد العنوان يكون عنده صلة بهذيك لايون اللي نزلنا. Je lis le sujet، يعني نقرا هذاك الموضوع. Je dégage la tâche à effectuer، نستخرج المهمة أو العمل الذي ينبغي علي القيام به. Je sélectionne les ressources appropriées à la réalisation de cette tâche، أحدد الموارد المناسبة لإنجاز هذه المهمة أو هذا العمل. Je retiens. Pour concevoir la maquette de la une, je dois prendre en compte les points suivants. La vocation du journal et le public cible. La forme, configuration du journal. Le nombre des rubriques, des articles et des images. Le public visé, l'emplacement de chaque article. يعني باش غادي نصايبوا واحد نموذج ديال واحد لا يون، الصفحه الاوليه ديال الجورنال، خصنا نتبعوا بعض المراحل. La vocation du journal et le public cible، يعني الفوكاسيون دو جورنال كيف ما سبقت وشرحنا، يعني المهنه ديال هذا الجورنال ولا داك العمل ديال هذاك الجورنال. بيبليك فيزي وهو الجمهور المشاهد، يعني ولا الجمهور المستهدف. لا فورم، الشكل، كونفيغوراسيون، ترتيب دي جورنال، يعني الشكل والترتيب، يعني هذا الجورنال هذا. لو نومبر دو ريبريك اي دي ارتيكل اي دي زيماج، بالنسبه لو نومبر عدد ديال العناوين والبنود وكذلك الصور. لو بوبليك فيزي، يعني الجمهور المشاهد ولا الجمهور المستهدف. لومبلاسمون دو شاك ارتيكل، تموضع كل مقال. هادو هما النقاط اللي خصنا نهتموا بهم باش نزو واحد يعني نموذج ديال لايون، واحد النموذج ديال الصفحه الاوليه من الجورنال.
فالملخص ديال هذا الدرس هذا كيف ما وعدتكم هو هذا الجدول هذا التابلو اللي فيه غادي نوجدوا لي كومبوزون دو لا اون لي ديفينيسيون اي لومبلاسمون دو شاك كومبوزونت اللي تتجبروها في جميع الصفحات اللي دزنا منها. فلي كومبوزونت عندنا بوندو، لا مانشيت، تريبيون، سو تريبيون كذلك، وعندنا الفونتر، وعندنا شوفال اي كذلك عندنا لو ريد شوسي. فغادي نبداو بدايه بوندو. شنو هو البوندو؟ définition la partie qui se trouve en haut de la page elle attire l'attention du lecteur. هي ديك البارتي اللي تكون في الفوقي ديال لايو وكذلك تاثير لينا المتلقي ولا داك المشاهد اللي تيشوف لنا داك الجورنال. لومبلاسمون المكان اللي تتواجد فيه هذا البوندو يعني en haut de la page الفوقي ديال لا باج. غادي نشوفوا لا مونشيت. لا مونشيت شنو هي؟ لا مونشيت هي داك العنوان اللي مكتوب بالخط العريض. ديفينيسيون elle se situe يعني هذا فين تيكون elle se situe en bas de la bandeau يعني تيكون تحت من البوندو. on y trouve كذلك تنصب وحده le titre, l'adresse électronique, la date et le lieu de parution, le prix et le logo du journal. هادو كلهم هادو تنقدروا نصيبوهم يعني في الجنب ديال داك العنوان العريض. تنصيب وحده اما التيتر ولا لادريس ولا الكترونيك ولا لا دات او بيان ليو دو باريسيون ولا بري او بيان لو لوغو دو جورنال. المكان ديال هاد المونشيت فين تتكون؟ لومبلاسمون ديالها تتكون سو لو بوندو يعني تحت من البوندو. باس غادي نشوفوا بالنسبه للتريبيون. التريبيون فين تتكون؟ التريبيون هي واحد ان غرو تيتر. هاد الغرو تيتر فين تيكون سو لا مونشيت. هو واحد العنوان كذلك مكتوب بخط عريض ولكن ماشي فحال لا مونشيت، تيكون قل من لا مونشيت اللي هو وتيكون هو اصلا تحت من المونشيت. هذا هو تريبيون. فالامبلاسمون ديالو سو لا مونشيت سميتو ننتقلوا كذلك للسو تريبيون. سو تريبيون هو ليفينمون لو بلو امبورطون. فين تيكون هاد سو تريبيون؟ تيكون تحت من لا مونشيت يعني تيكون تحت من هذاك تريبيون. هاد سو تريبيون تيكون تحت من تريبيون سو تريبيون. فغادي نشوفوا كذلك سو تريبيون ثاني اللي غنقدروا نصيبو. كاينه بارتي qui se situe dans le côté droit et à gauche de sous tribune et se situe au milieu. كاينين يعني هادوك لي سو تريبون كاينين وحدين تيتواجدوا وحدين في اليمين وحدين في اليسار ديال سو لي تريبون. كاينين هادو لي تريبون كاينين تحتهم سو تريبون وكاينين لومبلاسمون ديالهم فين تيتواجدوا كاينين كوتي ا غوش اي ا دروات دو سو تريبون يعني في الجهه ديال اليمين والجهه ديال اليسار من لي سو تريبون. هادو من جهه من تيكون عندنا واحد لايو اللي هي عامره بزاف وشامله بزاف. ف نقدروا نحصلوا على هاد تريبيون وسو تريبيون وسو تريبيون يعني وحده تحت من وحده. وكاينين اللي مثلا ما تلقاوش يعني سو تريبيون تنسيبوا غير وحدين. فبلا ما نكثر عليكم باش ما نتلفكمش غادي ندوزو نشوفوا دابا وصلنا للفونتر. الفونتر كيف ما قلت لكم سبق وشرحت لكم وهي السونتر ديال لا باج، الوسط ديال لا باج، وتتكون دائما يعني تاخذ لنا واحد الحيز كبير من ديك لا باج تاخذ مساحه كبيره وتكون هي في الوسط ديال لا باج. هذه هي الفونتر. وبالنسبه لومبلاسمون ديالها هي il occupe le centre ou le milieu de la page. تتموقع لينا في الوسط ديال الباج ديالنا ديال لا اون. بالنسبه للشوفال بارتي كي سو سيتي اون با ا droite اللي تتكون في الاسفل وكذلك راها في اليمين اون با ا droite. هذا هو لومبلاسمون ديالها فين تتكون. لو ريد شوسي بارتي سيتي اون با اللي تنصيبوها في الاسفل كاع اون با ا غوش كذلك تنصيبوها في الاسفل وفي على اليمين. بالنسبه ديبي دارتيكل او بوبليسيتي فهادو هما جميع لي كومبوزونت دو لا اون. وكذلك عطيتكم لي ديفينيسيون و لومبلاسمون دو شاك كومبوزونت. ف ملي تبغيو تشوفوا ملي تكونوا تشوفوا في هاد لا فيديو وتبغيو تنقلوا ديروا بوز لا بغيتو تاخذوا هاد لي انفورماسيون بالنسبه لهاد التابلو اكزاكتومون اللي هو شامل
وتحتوي لكم على جل المفاهيم اللي خصكم تعرفوا في هذيك الصفحه ديال لايو. ما يمكن لك الا ان تضغط على لا فيديو باش يعمل بوز، وكذلك تاخذ الوقت ديالك باش تنوطي هاد لي زانفورماسيون، حيت هي مهمه بزاف. الى هنا نكون وصلت الى نهايه الدروس حتى لاباج 15، وتوفيق تنتمنى لكم ان شاء الله تعالى. Séquence 2, produire un éditorial d'un journal scolaire. Séquence 2, produire un éditorial d'un journal scolaire. L'éditorial افتتاحية. فديجا شفنا في لي زون اللي شفنا قبل اننا شفنا ليديتو. ليديتو هو لابريفياسيون ديال ليديتوريال. ليديتوريال هو الافتتاحية. Lecture. Identifier les caractéristiques et définir la fonction de l'éditorial d'un journal scolaire. المطلوب منا اننا نحدوا المميزات ونحدوا كذلك لي فونكسيون، الادوار ديال الدور ديال ليديتوريال ديال هاد الافتتاحيه. شنو الدور ديالها وشنو المميزات ديالها في هاد الجورنال سكولير، في هاد الجريده المدرسيه. Journal collège numéro 3, édito. Désigne-moi un mouton et de retour. Une nouvelle équipe reprend le flambeau. De l'équipe de l'année dernière, il ne reste que les rédacteurs en chef. Si l'ancienne équipe garde un bon souvenir de l'année dernière, les obligations scolaires les ont éloignés de leur carrière de journaliste. Entre le latin, l'allemand, la classe européenne, difficile de rejeter le journal dans l'emploi du temps. Du reprise, donc, nos journalistes en herbe doivent apprendre le métier. Découvrir le travail d'équipe, appréhender les limites d'un journal scolaire et se concentrer sur le moment présent. Ils pensent déjà au prochain numéro. Comme l'année dernière, nos jeunes journalistes vous parleront des événements que l'ont lieu au collège. Destination collège, grosse, de leur coup de cœur, films, livres, des sujets que l'intéresse, support, sécurité routière, origine des fêtes. L'équipe du journal est complète, mais tous participants ponctuels à la réduction d'articles et la bienvenue. Bonne lecture à tous. فريق جديد يحمل الشعلة. من فريق العام الماضي لم يتبقى لدينا سوى المحرر، إذ كان لدى الفريق السابق ذكريات جميلة عن العام الماضي، فإن التزامات المدرسة قد أبعدتهم عن مسيرتهم المهنية كصحفي بين الطبقات اللاتينية والألمانية والأوروبية. يصعب إضافة الصحيفة إلى الجدول الزمني. انتعاش صعب، لذا يحتاج الصحفيون الناشئون إلى تعلم التجارة واكتشاف العمل الجماعي وفهم حدود الصحيفة المدرسية والتركيز على اللحظة الحالية. إنهم يفكرون بالفعل في العدد التالي. أعيد: انتعاش صعب، لذا يحتاج الصحفيون الناشئون إلى تعلم التجارة واكتشاف العمل الجماعي وفهم حدود صحيفة المدرسة والتركيز على اللحظة الحالية. إنهم يفكرون بالفعل في العدد التالي. يتكون الفريق هذا العام من طلاب من كل المستويات. نتيجة ذلك من المرجح أن يجد القراء مواضيع تهمهم في المقالات. يتكون الفريق هذا العام من طلاب من كل المستويات. نتيجة لذلك من المرجح أن يجد القراء مواضيع تهمهم في المقالات. مثل العام الماضي سيخبرك صحفيون الشباب عن الأحداث التي تجري في الكلية. وجهة جامعية غوس، مفضلاتهم الأفلام وكتب، الموضوعات التي تهمهم، الرياضة، السلامة الطرقية، أصول إجازات. فريق المجلة كامل، لكن أي مشاركة عرضية في كتابة مقال هي موضع ترحيب. نتمنى لكم قراءة سعيدة للجميع. J'observe et je comprends. Petit a, je dégage les composantes du support. نستخرج المطلوب منا في السؤال، يقول أننا خصنا نستخرجوا لي كومبوزونت، المكونات ديال هذا السيبور. هذا هو السيبور ديالنا، هو هذا اللي تنتكلموا عليه، اللي هو ليديتوريال، يعني هذه الافتتاحيه اللي مكتوبه لينا هنايا. فخصنا نستخرجوا المكونات مما تتكون. فالملاحظ اننا نشوفوا هنا كاين واحد بتي تيتر، كاين هذا لو تيتر هذا بعدا اصلا جورنال كوليج نيميرو 3 ايديتو
وعندنا هنايا واحد لا دات ماردي 1 ديسمبر 2009 بار غريل جيان بيير. فهذا هو الكاتب ديال هاد ليديتوريال. وعندنا هاد العنوان الكبير اللي بحال لا مونشيت، وعندنا واحد الديسان، واحد الرسم، وكذلك عندنا هاد لي باراغراف. فغادي نقولوا اننا نستخرجوا هاد لي كومبوزونت. من بين هاد لي كومبوزونت اللي عندنا غادي نقولوا انه عندنا تيتر اللي هو جورنال كوليج نيميرو 3 ايديتو، نون دات، والنون عندنا لا دات هي ماردي 1 ديسمبر 2009، ولو نون ديال الكاتب ديالنا اللي هو غريل جيان بيير. وكذلك عندنا ديسان، هذا الرسم ديال هاد لو موتون. فغادي ندوزو نشوفو بتيت بي جيدونتيفيي سون جونر. خصني نحدد النوع ديال هاد لي ديتو. يعني حنا دائما تنتكلموا في هاد الاسئله ديالنا تنهضروا على لي ديتو ولا على ليديتوريال الافتتاحيه. فغادي نشرح لكم لي ديتو. لي ديتو هو لابريفياسيون، تصغير ديال الكلمه ديال ليديتوريال. والليديتوريال هو الافتتاحيه. الافتتاحيه ديال هذيك لا باج ديالنا ديال لا يون اللي ديجا قريناها في صفحات عديده في هذا الكتاب ديال باركور. دونك غادي نفهموا اننا ملي خصنا نحدو لو جونر. ديجا شفنا هاد لي جونر، شفنا انفورماتيف، شفنا انسيتاتيف، وشفنا ديسكريبتيف، وكذلك المهم نركزوا على هاد الثلاثه هادو. فبالنسبه لهاد النص ديالنا وبالنسبه لي ديتو، دائما اي ايديتوريال خذوها انه دائما تيكون لو جونر ديالو انسيتاتيف. شنو تتعني لنا انسيتاتيف؟ وهو تحفيزي، تيحفزنا اننا نقراو هذاك لو جورنال ولا هذيك الصفحه الاوليه اللي تتسمى لا يون ديال لو جورنال. فدائما تتلقاوني في الكلام ديالي تنعاود بعض المصطلحات. لماذا؟ لكي يتسنى الفهم حتى الوليدات اللي مازال ما كانوش متابعين معنا اننا يفهموا على ايش نتكلموا. دونك لو جونر يعني ليدونتيفيكاسيون ديال هذا لو جونر هذا لقينا انه انسيتاتيف انفورماتيف، ولكن بالاحرى انه يكون انسيتاتيف تحفيزي للقراءه ويعني والمطالعه، واننا نفتحوا هاد لا يون ونقراوها. غادي نمشيو لبتيت سي. جو بريسيز son emplacement dans un journal scolaire. يعني نحدد المكان ديالو في واحد الجريده مدرسيه. فين تيكون؟ فين تيتموضع لينا المكان ديال لي ديتو او بيان ليديتوريال، يعني التموضع ديالو في هاد لايون. فين تنلقاوه دائما؟ فدائما تنلقاو لي ديتو في يعني سو لا مونشيت، ديريكتومون سو لا مونشيت اي افون لو فونتر. غادي نعاود يعني هاد التموضع ديال هاد ليديتوريال او بيان ليديتو تنلقاوه تحت من مباشره لا مونشيت، هذاك العنوان العريض. وتنلقاو كذلك قبل من هذيك الفونتر اللي هي تاخذنا واحد الحيز كبير وتنتكلموا فيها على واحد يعني تنتكلموا فيها على واحد لاباج اللي تاخذنا واحد الحيز كبير، تنكونوا نتكلموا فيها على واحد لاباج من هذيك لا يون. دونك حنا الان جاوبنا على هاد لي 3 كيسيون. غادي نشوفوا كذلك فعندنا هاد لا ماكيت هادي. فحسب الدرس اللي في الباج 23 concevoir une maquette de la une avec le titre d'un journal. فحاولت انني نصايب لكم هاد لا ماكيت هادي. شنو فيها لو سوبر سكول. فهاد العنوان هذا ديال ومكتوب حداه باركور، هذا هو اللي تيتسمى لينا لو بوندو. فهذا هو اللي عملتو لو بوندو. فنجيو لهنايا، هذه هي لا مونشيت. لا مونشيت شنو غادي يكون فيها؟ غيكون فيها واحد دو فوتو اللي غيقدروا يكونوا هما لي زوغاي. فغادي نعاود هنايا دو فوتو يعني كونسيرنون هذا الموضوع هذا، دوم انه تيتعلق بمجله مدرسيه. فغادي نقدروا ناخذوا هنايا كره ارضيه، هنا نقدروا ناخذوا مدرسه، وبيان ناخذوا هنايا دي زاليف اللي شادين الكتوبه تيقراو، وهنايا ناخذوا صوره المدرسه عاديه. وكذلك غادي نشوفوا شنو درت في هاد لا مونشيت. لا مونشيت كانت كالتالي: عندنا خدينا واحد العنوان هنايا اللي ما خديناش اعتباطي، بالعكس دخلنا فيه الاسم ديال لو بوندو سوبر سكول،
يعني www.superschool.fr. فانتوما على حساب هذا الاسم اللي غادي تطلقوا على حساب داك لو بوندو ديالكم غادي تدخلوا كذلك في الايميل، يعني superschool.fr. هذا هو العنوان لي زيموا. هذا هو العنوان ديال لا مونشيت، تيكون بالكغا، يعني مونشيت تيكون بكلير، تيكون باين وواضح. دونك غادي نمشيو لهنايا. الرقم ضروري ان يكون عندكم واحد الرقم ديال هاد الصحيفه هادي، لو نيميرو 001 جودي لا دات لو 15 اكتوبر 2020. ريداكتور يعني من طرف من طيب هذا، من طرف الدوزيام اني 13، يعني من طرف لي زيتيديون ديال الدوزيام اني 13 اللي كان لاج ديالهم تيتراوح ما بين 12 سنه و16 سنه، هما اللي شاركوا فيه وصايبوه يعني. وتكون هذا اسبوعيا تينزل هاد لما كتهادي ولا هاد لا يون تتنزل ابدومادير، يعني شاك سيمين. ولو بري كان هو 3 دراهم، يعني 3 درهم. فحاولت انني ندخل لكم جميع لي رونسينيومون انكم تستغلوهم وتوظفوهم في هاد لا ماكيت ديالكم. فغادي نمشيو ليديتوريال. كاين عندنا هنا ليديتوريال، عندنا هنايا واحد العنوان كبير اللي تنسميوه تيدخل في تريبيون. عندنا هنايا بوندو مونشيت تريبيون. غادي تكون هنا واحد الفوتو اللي هي كبيره تتعلق بهذا العنوان. هذا العنوان شنو هو؟ اسكو سي فري كو لي في ترافاي ميو كو لي غارسون، يعني واش البنات تيقراو ولا تيدرسوا، واش صراحه كاين البنات اللي هما عندهم المستوى ديالهم جيد على الوليدات؟ يعني كان هذا تساؤل مطروح. عندنا ليديتوريال، يعني هاد الافتتاحيه. فهنا في هذا الجانب هذا غادي تلقاو سومير، يعني عندنا هنا تريبيون، هذا سو تريبيون، وكذلك هذا سو تريبيون. وغادي تلقاو هنا غادي تنزلوا واحد الصوره اللي تتعلق ما بين الوليدات والبنيات ديال الكوليج. غادي تنزلوها هنايا شي صوره كبيره توضيحيه، غادي تكون هنايا في الفونتر. في هاد الفونتر هادي غادي تلقاو هاد التي تكست اللي غادي تلقاو هنايا كونسيرنون تيتعلق لنا بهاد الفوتو اللي نزلنا. غادي نشوفوا السومير شو عندنا. l'enseignement à distance avantages et convénients، يعني الدراسة عن بعد إيجابياتها وسلبياتها. غادي تلقاو عنوان آخر بانديمي كوفيد 19 سي دونجورو، يعني جائحة كورونا خطيرة. غادي نشوفوا كذلك العنوان الثالث لي زيليف دو كوليج سيدي الحاج الحبيب، يعني هذا واحد العنوان ديال التلاميذ اللي تيقراو في المؤسسات ديال سيدي الحاج الحبيب. هاد الشيء هادو دي زانفورماسيون تنعطيهم لكم، ولكن تتعلق بكل تلميذ المؤسسات ديالو كيفاش غادي يخدم، العنوان اللي غادي يخدم به. غير غادي نعطيكم انا البلان اللي كيفاش تنزلوا لي زانفورماسيون ديالكم. في 4 و5 اسكو سي فري كو لي في ترافاي ميو كو لي غارسون، يعني هاد السؤال اللي عنوان اللي كان في الفونتر اللي كان هو تريبيون غادي ننزلوه في 4 و5 وشرنا ليه كذلك هنايا باج 4 و5 سوبر سكول، يعني من الصحيفه ديال سوبر سكول. هذا هو اللي نازل في الصفحه ديال 4 و5. غادي تلقاو هذا الموضوع هذا في الصفحه الاولى. غادي تلقاو لونسينيومون ا ديستونس افونتاج اي كونفينيون. بالنسبه للصفحه الثانيه غتلقاو بانديمي كوفيد 19 سي دونجورو، غنكون نهضروا على يعني كورونا فيروس. وبالنسبه الباج 3 غتلقاو لي زيليف دو كوليج سيدي الحاج الحبيب. بالنسبه للباج 4 و 5 غتلقاوها تتعلق بالتساؤل المطروح على حساب لي في اي لي غارسون شكون فيهم اللي تيقرا مزيان. فهاد العناوين اللي ديجا قرينا هنايا هما اللي غادي توظفوا هنا، يعني كل عنوان العنوان الاول غتنزلوا هنايا، غديروا العنوان وغتحطوا له واحد الصوره تتعلق به. يعني الا كتبنا لونسينيمون ا ديستونس الدراسه عن بعد، نشوفوا نديروا ايكول ولا نديروا يعني الدراري تيقراو يعني غير في باغ اورديناتور، شي وليدات تيقراو في الاورديناتور وهكا. بانديمي عندنا بانديمي كوفيد 19، يعني هاد الجائحه ديال كورونا غادي ديروا شي هذاك السيمبول ديال فيروس كورونا غتنزلوا هنايا ولا شي حاجه. وكذلك عندنا لي زيليف دو مون كوليج، يعني غادي تمشيو ديروا شي ايكول هنايا ولا لي زيليف تيقراو في ليكول اللي كانت اللي هضرينا عليه حنايا ليكول ديال الحاج الحبيب. وبالنسبه لباج 4 و 5 فكانت عباره عن تساؤل على حساب هذا الموضوع اللي كان في
الفونتر. كذلك غتنزل له هنايا واحد البتي فوتو فيها 4 1 2 3 4 5 6 7 7 ديال لي فوتو اللي غادي يكونوا في هاد يعني في هاد لا ماكيت. فكان هذا فقط لا غير اكزومبل غادي تخدموا عليه. فغادي نحاول نكبر لكم ما امكن. فغادي نحاول اني نكبر لكم هاد ليديتوريال باش تشوفوه. L'éditorial. À titre des élèves de la deuxième année 13, nous sommes heureux de vous présenter la première numéro du journal Les Émois. Celui-ci vous permettra de lire des différents sujets. Par exemple, l'adolescent, l'enseignement et la formation, etc. فكان هذا هو نموذج فقط ديال l'éditorial. فغادي نعاود لكم l'éditorial. À titre des élèves de la deuxième année 13, nous sommes heureux de vous présenter la première numéro du journal Les Émois. Celui-ci vous permettra de lire des différents sujets. Par exemple, l'adolescent, l'enseignement et la formation, etc. هما الدروس اللي كنتو شفتو الاوليين. فكان هذا هو ليديتوريال كيفاش غادي تصايبوه. كان هذا هو السومير غادي نشوفوه كذلك. نحاولوا اننا نكبروه. فبالنسبه للسومير ديالنا هو هذا يعني غادي نشوفو. فهذا هو السومير يعني اللي فيه الصفحه الاوليه لونسينيمون ا ديستونس افونتاج اي كونفينيون. عندنا دوزيام باج بانديمي كوفيد 19 سي دونجورو. troisième page les élèves du collège Sidi El Hadj El Habib. Page 5 et 4 et 5. Est-ce que c'est vrai que les filles travaillent mieux que les garçons؟ كان هذا هو الموضوع اللي شاد حيز كبير في الصفحه اللي تيتسمى الفونتر. فكيف ما شرحت لكم الفونتر تتاخذنا واحد الحيز كبير من الباج ديالنا في لايون. دونك ما هذا الا نموذج انكم تستعنوا به والوليدات يعني ما يبقاش عندهم حيره كيفاش يخدموا هاد لا ماكيت. فلا ماكيت سهله كيف ما شرحت لكم. هذا هو البوندو غتحطوا فيه واحد العنوان ديال الجورنال ديالكم. جو بونس تقدروا ديروا اكسبريس ايكول ولا ديروا كذلك مون جورنال ولا ديروا نوتر جورنال ولا ديروا مون جورنال. المهم عندكم يعني كامل الحريه انكم تختاروا لو بوندو شنو ديروا فيه. يعني واحد العنوان ديال هاد الجريده سنيوها وفي الاسم ديالها نزلوه كذلك في هذا الايميل. واختاروا واحد العنوان كبير ديال لا مونشات ديالكم. اختاروا كذلك واحد النيميرو اللي غتنزلوه وتحطوا لا دات كذلك. يعني شكون يكتب لي الكاتب ديال هاد ديال لايون ولا ديال هاد لا ماكيت. وكذلك نعطيو لها واحد الثمن ونشوفوا هاد الجريده ديالنا ولا هاد لاباج ديالنا ولا هاد الصفحه اللي صيبنا واش غادي ننزلوها اسبوعيا يعني واش ابدومادير او بيان مونسيال ولا بيان او بيان انويل. يعني حساب واش انها ننزلوها في السنه سنويه انويل ولا شهريه مونسيال ولا ابدومادير او بيان كذلك نديروها كوتيديان يعني شاك جور كوتيديان. فكان هذا هو. تنعاود ندير لكم لا ريبيتيسيون باش هكا تمكنوا من انكم تاخذوا المعلومه وما تستعصاش لكم انكم تصيبوا هاد لا ماكيت. فهذا هو ليكزامبل. غتاخذوا ديروا دو فوتو هنايا كيف ما قلت لكم. فوتو تتعلق بالمدرسه، فوتو تتعلق بالتلاميذ تيقراو او بيان كره ارضيه وفوق منها تلاميذ. نجيو هنا نديروا واحد الصوره تتعلق لينا بلي في إليغاسيون كاينين في واحد ليكول ولا يعني النسبه ديالهم تعطينا شي حاجه اللي فيها البورسونتاج ولا واحد الرسم بياني ولا شي حاجه اللي تتعلق تندخلوا فيها لي في إليغاسيون على حسب العنوان. كذلك عندنا هاد لي 4 فوتو هما ديال اللي داخلين لنا في السومير. ضروري ما اننا ننزلوا هاد لي زارتيكل هادو وغادي ندخلوا ليهم هاد العناوين. يعني كل صوره تكون عندها علاقه بهاد العنوان ديالها. فحتى شي حاجه ما تكون عندها يعني
اور سوجي كل حاجه خاصها تكون في السوجي ديالها. يعني باج 1 هذا العنوان هذا تكون عنده هذه الصوره، هذا العنوان هذا تكون عنده هذه الصوره فقط. تكون يعني بحال الباج الاولى، الباج الاوليه في لاين تيكون الاكثريه فيها دي زيماج، كذلك تيكون فيها دي زارتيكل عناوين، وتتكون عندنا الفونتر اللي تاخذ حيز. ليديتوريال كيف ما قلنا عطينا لكم واحد النموذج كيفاش تكتب. السومير كذلك نزلت لكم، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله تعالى. Éditorial du journal Tchamtchad, mercredi 5 octobre 2011 par Sabine Boyer. Quelle heureuse initiative que la création de l'association des parents des élèves de la section Tchamtchad. Voilà qui annonce des échanges nourris et constructifs entre les différents partenaires et révèle un dynamisme très favorable à la bonne marche de nos classes. Nous nous félicitons également de la naissance de ce journal. Ce sera l'occasion de partager nos expériences. Mettre en mots le vécu, c'est riche de mots musiciens et danseurs et informer de tous les événements importants qui jalonnent lourd parcours. Sorties, concerts, auditions, stages, tout auront certainement à cœur de contribuer à cette entreprise et de la faire fructifier. C'est un privilège pour le collège de Bissy qui d'accueillir des classes Tchamtchad. Et nos équipes s'attachent à mettre tout en œuvre pour que la scolarité de nos jeunes artistes se déroule dans les meilleures conditions. C'est également une chance pour l'ensemble de nos collégiens d'évaluer dans un établissement où l'art tient une place essentielle, car la beauté est fréquente. Nos équipes ont à cœur de permettre à ces jeunes de trouver tout l'épanouissement qu'ils méritent pleinement. Nous leur souhaitons une excellente année artistique et scolaire et à cette association ainsi que son journal une belle route riche et foisante. La principale est l'équipe du collège de Bissy. غادي نقوم ان شاء الله تعالى بالشرح هذا الإديتوريال دي جورنال تشامتشاد. فبالنسبه من هنا يعني من هاد لابارتي كال حتى لتشامتشاد نفهم منها وانه تقامت واحد المبادره ديال تاسيس واحد الجمعيه اللي داروها، اللي قاموا بها اولياء الامر ديال هذه المجموعه او هذه الفئه اللي هي سميتها تشامتشاد. يعني قاموا بتاسيس واحد الجمعيه. شكون اللي قام بالتاسيس ديالها؟ هما اولياء الامر ديال المجموعات او الفئه ديال تشامتشاد، بحيث عملوا هذا الجورنال ولأسوا بهدف انه يشاركوا مع التلاميذ ومع اولياء الامر التجارب ديالهم وكذلك المواهب لي ميوزيك. فغادي نشرح لكم من هاد لابارتي حتى لهاد لابارتي شنو تتعني ان عندهم شرف باش يكون عندهم واحد القسم ديال تشامتشاد، وكذلك انهم فخورين باش يكون عندهم جروب بحال هذا مليء بالفنانين والممثلين اللي عندهم مواهب قيمه، وكذلك هم تيحسوا بالفخر وبشرف ان هذه المؤسسه اللي هي مؤسسه اللي عندها الفن حاجه مهمه. هذيك المؤسسه تتعتبر على ان الفن حاجه مهمه. وفي هذه لابارتي الاخريه هي غادي يكون شرح ديالها كالتالي: ان الفريق اللي مهتم بالكتابه ديال هذا الجورنال تيهتم بالفنانين الشباب باش يلقاو الازدهار ديالهم والنجاح ديالهم، وتيتمناو عندنا هنايا تيتمنوا لهم سنه مليئه بالفن والنجاح، وكذلك بالنسبه تيتمنوا كذلك هذا الشيء بالنسبه للجورنال ديالهم. فهذا هو الشرح ديال هذا ليديتوريال ديال جورنال تشامتشاد. Tita, je lis l'éditorial ci-dessous et je remplis ce tableau. المطلوب منا في السؤال اننا نقراو هذا الإديتوريال اللي عندنا، هذه الافتتاحيه ديال ليديتوريال دو جورنال تشامتشاد، ونملؤوا الجدول ديالنا. فعندنا لوتور الكاتب، لو نون دو جورنال الاسم ديال الجريده، لو بوبليك فيزي الفئه المستهدفه انها تقرا لنا هذا الجورنال هذا ولا هاد لايون، لو ديستيناتير يعني كي بارل في هاد ليديتوريال شكون تيتكلم، يعني ديستيناتير او بيان لانترلوكوتور. لا فوكاسيون دو جورنال الهدف من هذا الجورنال هذا، من الهدف من هذا ليديتوريال اللي مكتوب عندنا.
فللإجابة على الجدول ديالنا على لو تابلو غادي نشوفوا أن لوتور هو سابين بويير. سابين بويير هو لوتور. المطلوب منا كذلك لو نون دو جورنال. لو نون دو جورنال هو هذا تشامتشاد. فهو هذا تشامتشاد، جورنال تشامتشاد. كذلك غنشوفوا شنو مطلوب منا في الجدول. لو بوبليك فيزي يعني الفئه اللي غادي تشوف لينا هاد ليديتوريال ولا هاد لا اون وغتقرا هاد ليديتوريال هما لي بارون دي كوليجيان، وكذلك غيكونوا لي كوليجيان، ويقدروا يكونوا حتى لي بروف وكذلك لي ديريكتور باش يشوفوا المستويات ديال هاد لي كوليجيان ديالهم. فغنقدروا نحطوا لي بارون دي كوليجيان ونحطوا كذلك لي كوليجيان. غادي نفوتوا لو ديسيناتور يعني كي بارل دون هاد ليديتوريال. فعندنا هنايا لي كوليجيان ديبوسي هما لو ديسيناتور ديال هاد ليديتوريال. بالنسبه لا فوكاسيون دو جورنال، عندنا الهدف ديالها هي دو بارطاجي دي زيكسبيريونس، وكذلك عندنا هي انفورمي دي زيفينمون يعني تبارطاجي لنا تجارب وكذلك تعطينا انفورم دي زيفينمون. فهذا هما لا فوكاسيون دو جورنال. جو ريبيت بالنسبه لوتور سابين بويير وبالنسبه لو نون دو جورنال تشامتشاد. لو بوبليك فيزي غادي نلقاو لي بارون دي كوليجيان وكذلك لي كوليجيان. لو ديسيناتور كوليجيان دو بوسي. عندنا هنايا كيف ما سبق ذكرت لو ديسيناتور هما لي كوليجيان ديال ليكول دو بوسي. فهما لو ديسيناتور. بقات لينا لا فوكاسيون دو جورنال كيف ما سبق شرحت لكم. كاين عندنا بارطاجي دي زيكسبيريونس وعندنا كذلك انفورمي دي زيفينمون، سيعطيو معلومات هكا تنزلوهم. فكان هذا هو الجدول ديالنا يعني منجز بخط اليد باش يتسنى لكم انكم تنقلوه هكا. فبالنسبه لوتور عندنا سابين بويير، لو نون دو جورنال تشامتشاد، لو بوبليك فيزي لي بارون دي كوليجيان اي لي كوليجيان، لو ديسيناتور كوليجيان دبوسي. لا فوكاسيون دو جورنال عندنا بارطاجي لور اكسبيريونس انفورمي دو لور ايفينمون. فهذا هو الجدول ديالنا. فتنعتذر منكم انني ما تنكتبش لكم بالخط ديال اليد ديالي، ولكن تنعتمد على بنوته اللي هي تدول لكم تو لي زانفورماسيون طلبا منكم. فتحيات من هذا المنبر هذا تنقول لها شكرا جزيلا. Petite B, je recherche d'autres éditos en format papier ou numérique et j'en dégage les composantes et la vocation. المطلوب منا اننا نستخرجوا كذلك لي كومبوزون ديال هاد ليديتوريال ولا فوكاسيون يعني الهدف من هاد ليديتوريال. يعني ديجا انكم قريتوا في السابقه في هاد المانيوال ديال باركور بزاف ديال لي زون وكذلك شفتوا فيهم بزاف ديال ليديتو. فمنهم خصكم تستخرجوا نفس هاد الجدول هذا، ترجعوا لهم وتستخرجوا منهم l'auteur, le nom du journal, le public visé, le dessinateur et la vocation du journal. فغادي نمشي معكم البتيت سي باش نجاوبوا عليه. فهذا خصكم انكم ترجعوا باش تستخرجوا لي كومبوزونت اي لي فوكاسيون دوطخ ايديتو. بالنسبه للبتيت سي غادي نستخرج معكم، غادي نجاوبوا عليه. كو بونس تو دو جورنال ديزين موا ان موطون. فهذا هو الدرس السابق اللي عملته. باش نخدموا معكم غادي ندير معكم هاد ليكزامبل ديال بتيت بي، غادي نجزوه ولكن غادي نديروه المطلب ديال السؤال رقم بتيت بي. فغادي نستخرجوا منه لي كومبوزونت وكذلك لا فوكاسيون. فغادي نخرجوه بنفس الطريقه باش جاوبنا على سؤال ا. يعني هاد جولي ليديتوريال سي دوسو اي جو رامبلي سو تابلو. فكذلك غادي هاد بتيت سي غادي نجاوبوا على نفس الصفحه اللي سبقات وغادي نستخرجوا جميع المكونات من l'auteur, le nom du journal, le public visé, le destinataire et la vocation du journal.
على بركة الله. فغادي نحاولوا اننا نستخرجوا من هذا الجورنال كوليج نيميرو 3 ايديتو جميع العناصر اللي كانوا مطلوبين منا في الصفحه الاخرى. فعندنا لوتور، شنو عندنا لوتور هنايا؟ هو غورييل جيون بيير جون بيير، غورييل جون بيير، فهذا هو لوتور، هذا هو الكاتب. لو نون دو جورنال، الاسم ديال الجورنال ديالنا هذا شنو سميتو؟ ديزين موا ان موتون، هو هذا وهو هذا اللي مكتوب هنايا، هو هذا اللي هو entre guillemets. Désigne-moi un mouton. هذا هو le nom du journal. Le public visé. دائما يعني الشريحة اللي مستهدفة أن تقرأ، دوم أنه واحد ليديتوريال اللي تيمس واللي هو جورنال سكولير، يعني جريدة مدرسية، فدائما تيكونوا فيه لي كوليجيان، يعني الفئة المستهدفة، وتيكون فيها لي كوليجيان لي بروفيسور، وتيكون فيها كذلك لي بارون دو كوليجيان. هاد النوع ديال لي جورنو تيكونوا معروفين شكون اللي تيشاهدوه، يعني فبالنسبه للبوبليك فيزي غادي ننزلوا لي كوليجيان وكذلك لي بروفيسور دي كوليجيان وبيان نزيدوا كذلك لي بارون دو كوليجيان. فهادو هما النخبه اللي تقدر تشوفها اكثر. بالنسبه لو ديستيناتير، لو ديستيناتير عندنا هنايا هما اون نوفيل ايكيب، واحد ليكيب اللي هي كانت جديده، هي اون نوفيل ايكيب، واللي كذلك راها هي اللي تنسميوها لي جون جورناليست، لي جون جورناليست. هاد النخبه، هاد ليكيب اللي جاتنا جديده هي نفسها تنسميوها هنايا تيرونوميها بجون جورناليست، غنديرو اونتر بارونتيز جون جورناليست. بالنسبه لا فوكاسيون دو جورنال، الهدف ديال هاد الجورنال هادي ولا هاد ليديتوريال وهي انفورمي دي زيفينمون وسيتي لور كو دو كور اي لور سوجي. فهذا هو الهدف ديالها. فغادي ننزل لكم كذلك لو تابلو مكتوب. فبالنسبه لوتور كيف ما قلت لكم غورييل جون بيير، لو نون دو جورنال désigne-moi un mouton, le public visé, les collégiens, les professeurs des collèges ou bien les professeurs des collégiens, le destinataire, une nouvelle équipe, entre parenthèses les jeunes journalistes. Je répète, une nouvelle équipe, les jeunes journalistes. La vocation تيكونوا تقريبا لو ميم، حيت قلت لكم بالنسبه للجورنال سكولير تيكون عندهم نفس الهدف انفورمي دي زيفينمون سيتي لور كو دو كور اي لور سوجي، يعني كذلك بارطاجي لور اكسبيريونس. فبالنسبه للفوكاسيون جورنال ممكن انكم تعاودوا حتى هذه، انكم ديروا بارطاجي لور اكسبيريونس او فورمي لور ايفينمون، فالمام يعني بحال. فهادو هما جوج ديال الجداول، هذا بالنسبه لليوم وهذا بالنسبه ديال ليديتوريال اللي تكلمت لكم عليه، هذا ديال تشامتشاد، وهذا بالنسبه يعني ديال ديزين موا ان موتون، وهذا تشامتشاد. تنعطيكم الوقيت انكم تنوتيو وتسجلوا عندكم هذا انغوجيستري هادو سور بابيي و بيان سور كايي. خذوا الوقت ديالكم هكا. عندنا لوتور سابين بويير، وعندنا هنايا غريل جيون بيير. عندنا لو نون دو جورنال بالنسبه لهذا اليوم الباج 26 عندنا تشامتشاد. بالنسبه لاباج 25 عندنا ديزين موا ان موتون. لو بوبليك فيزي بالنسبه لباج 26 لي بارون دي كوليجيان، لي كوليجيان كذلك. لو بوبليك فيزي بالنسبه للباج ديال 25 les collégiens, les professeurs des collèges ou bien des collégiens. Le destinataire, عندنا هنايا باج ديال تشامتشاد، عندنا les collégiens, le collégien de Bessie. وبالنسبة للديستيناتير une nouvelle équipe, les jeunes journalistes. Une nouvelle équipe, les jeunes journalistes. بالنسبة للفوكاسيون du journal, partager leur expérience, informer de leur événement, informer leur événement. بالنسبة للفوكاسيون du journal, page 25, informer des événements, citer leur coup de cœur et leur sujet. Longue communication, présenter un fait, une idée. Support, عندنا هذا le support هذا. L'éditorial,
présent dès l'ouverture du magazine. L'éditorial en est un élément crucial de son contenu pour plusieurs raisons. C'est le premier article de magazine pour le rédacteur en chef. Il est question d'introduire le magazine et les articles. Un édito contient parfois une photo du rédacteur en chef et ne dépasse généralement pas une colonne. Dans l'édito, il s'agit de positionner le magazine et les rédacteurs par rapport au contenu et d'exprimer des opinions. Les lecteurs se servent souvent de l'éditorial pour choisir quoi lire dans un magazine. Donc, il est aussi question de l'endroit pour éveiller la curiosité. J'observe et je comprends. Kita, je lis le support et je complète le tableau suivant. اللي مطلوب منا أننا نقرأ هذا السيبور هذا ديال لي توتوريال وكذلك نستخرجوا منه ونكملوا الجدول ديالنا. الجدول فيه des expressions pour présenter tant des verbes employés. يعني الزمن ديال هذه des expressions ولا لو طون فاش نخدم هاد لي توتوريال مطلوب منا الزمان يعني واش لو بريزون لو باسي ولا لو فيتور يعني مطلوب منا نحدوا الزمان كذلك des expressions pour présenter يعني عبارات باش تنقدموه. فبالنسبه لينا غادي نمشيو باش نستخرجوا المطلوب منا في ليديتوريال ديالنا. اول عباره وهي سي لو بروميير ارتيكل يعني سي لو بروميير ارتيكل. عندنا هاد سي لو هو الاولى هو ليكسبرسيون الاوليه اللي لقينا سي لو غنديرو بوين سكسيسيف. كذلك il est question de troisième. Il s'agit de positionner. Il s'agit de point du successif. Il s'agit de آخر حاجة عندنا il est aussi question de غادي نكتبو il est aussi question de. فهادو هما les expressions pour présenter. Je répète عندنا الأولى c'est le il est question de il s'agit de il est aussi question de. فهادو هما les 4 expressions pour présenter. غادي نجيو نشوفوهم في الجدول ديالنا. فهادو هما سي لو غادي نمسحو هاد بابي بروميير ارتيكل فقط غتكتبوا سي لو وديروا نقاط سي لو et les questions de ديروا هاد الكلمه هادي et les questions. il s'agit de il est aussi question. بالنسبه لو طون اللي مستعملين في هاد ليستوريال عندنا لو بريزون الانفينيتيف كاينين دي فيرب اللي هما ما مصرفينش يعني ما مكونجيكينش وكذلك عندنا لو بريزون هذاك هو فاش نصرف هاد لي توتوريال ديالنا يعني الاكثريه ديالو كله جل ديال هاد لي فيرب اللي فيه كلهم في لو طون ديال لو بريزون. فكان هذا هو الجواب على هاد لا باج. Pour le moment, je retiens pour bien comprendre. Maintenant, je retiens pour présenter un fait ou un idée. On utilise des expressions comme يعني تنستعملوا عبارات وعطونا أمثلة ديال هاد العبارات. عندنا c'est il s'agit de parle de il est question de évoquer traiter de consister à. هاد العبارات هادو المثيله ديالهم هما اللي استخرجت في النص اللي قريت دابا. فإلا جبرتوا هاد العبارات هادو سي كاينين دي بوين يعني الجمل راه مازال مسترسله. il s'agit de parle de كذلك الجمل مازال مسترسله et les questions de غتلقاو الجمله مازال مسترسله évoquer traiter de consister à. هادو هما les expressions pour présenter un fait ou une idée. فولا بد انكم تاخذوا هاد لي زيكسبرسيون كوم كوا باش الا كان عندكم واحد التيست ولا عندكم واحد ليكزام فيسهل عليكم انكم تستخرجوا دي زيكسبرسيون. c'est il s'agit de parler de et les questions de évoquer traiter de consister à. فهاد العبارات هادو ولا بد ما تاخذوهم.
Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire la suite de la séquence 2. Produire un éditorial d'un journal scolaire, page 28. On va commencer. Séquence 2. Produire un éditorial d'un journal scolaire. 3. Je m'exerce. Petit a. Je fais correspondre les situations aux énoncés. Je m'exerce. Je fais correspondre les situations aux énoncés. On a les situations et les énoncés. Un élève présente un édito. Le professeur présente un conte. Karine présente la thématique d'un journal à son camarade. Un vendeur de journaux présente un journal à un client. Les énoncés. Anna, c'est un journal pour les jeunes. Il s'agit bien de l'édito d'un journal scolaire. Ce conte raconte l'histoire d'un jeune homme qui réussit à vaincre les méchants et ramène la princesse à son père, le roi. Ce journal traite des problèmes de l'environnement. فغادي نحاول نعاود لكم الجدول هذا. Situation et les énoncés ديالهم. فعندنا الأولى un élève présente un édito. فبالنسبة l'énoncé ديالها هي il s'agit bien de l'édito d'un journal scolaire. أما بالنسبة le professeur présente un conte. فعندنا هي ce conte raconte l'histoire d'un jeune homme qui réussit à vaincre les méchants et ramène la princesse à son père, le roi. بالنسبة لكريم présente la thématique d'un journal à son camarade. فهي ce journal traite des problèmes de l'environnement. أما الأخرية فهي un vendeur de journaux présente un journal à un client. L'énoncé ديالها c'est un journal pour les jeunes. Je complète les phrases par des expressions suivantes. Il s'agit de, parler de, évoquer, traiter de, raconter. Dans ce journal, nous continuons à traiter des problèmes de notre école. Ce roman d'aventure raconte l'histoire d'un héros qui part à la conquête d'un trésor. Cet article évoque les problèmes de la circulation. Il s'agit d'une nouvelle invention numérique. Tissé, je construis des énoncés où je présente un fait, une idée, tout en précisant la situation de communication. غادي ناخدو هاد l'exemple هذا. La situation. Les élèves demandent au directeur de l'école l'autorisation de créer un club de l'environnement. Je répète. Les élèves demandent au directeur de l'école l'autorisation de créer un club de l'environnement. شوفوا l'énoncé شنو عندنا فيها. Permettez-nous, monsieur le directeur, de créer un club de l'environnement. Permettez-nous, monsieur le directeur, de créer un club de l'environnement. غادي يكون الجواب فحال بتيت سي. يعني نفسه تقريبا غير هما غادي نبدلوا لي سيتوياسيون كذلك لي زينونسي. L'autorisation de créer un club de l'environnement. L'énoncé. Permettez-nous, monsieur le directeur, de créer un club de l'environnement. كان هذا هو l'énoncé ديالها. غادي نشوفوا autre situation. فعندنا هاد la situation هادي. Amir invite son camarade de classe pour lui accompagner au cinéma. L'énoncé. Tu veux venir avec nous au cinéma pour voir un film de science-fiction. يعني كان هذا هو l'énoncé. Tu veux venir avec nous au cinéma pour voir un film de science-fiction. فغادي نشوف معكم d'autres énoncés مع autres situations de communication. غادي ناخذوا على سبيل المثال. Amir passe au tableau pour lire le projet. فهاد l'énoncé هادي خاصنا نطرحوا واحد التساؤل. شكون يقدر يقول هاد الجمله هادي؟ هاد لا فراز هادي شكون يقدر يقولها؟ يعني عندنا امير باس او تابلو بور ليغ لو بروجي. يعني لا محل انكم كلكم عرفتوا ان شكون غيقدر يقولها، ما يقولها الا استاذ بروف، يعني واحد التلميذ تيقرا عنده. دونك لا سيتوياسيون غتكون على هذا الشكل. لو بروفيسور دوموند ا امير دو باس او تابلو بور ليغ لو بروجي. Le professeur demande à Amir de passer au tableau pour lire le projet. فهذا هي la situation de communication.
في حالة ما كانت عندنا هاد لا سيتوياسيون ديال le professeur demande à Amir de passer au tableau pour lire le projet, غادي نطرح واحد الأسئلة. أما هي ألا وهي شكون تيتكلم؟ qui parle à qui de quoi? Qui parle? Le professeur. À qui? À Amir. De quoi? De passer au tableau pour lire le projet. فدائما تنطرحوا في la situation de communication 3 questions. Qui parle? À qui parle? De quoi il parle? عندنا هنايا qui parle le professeur. À qui? À Amir. De quoi? De passer au tableau pour lire le projet. غادي ندوزو la deuxième énoncé. غادي نشوفوها. فعندنا il faut respecter la dose des médicaments. هذه هي l'énoncé اللي عندنا. فخصنا نطرحوا واحد التساؤل، شكون غادي يقدر يقول هذه الجمله هذه، هاد لافراز شكون غيقدر يطرح علينا هاد الجمله هذه؟ il faut respecter la dose des médicaments. ما غادي يكون الا دكتور يعني طبيب اللي غادي ينصح يعني واحد الباسيون ديالو اللي ولا واحد المريض اللي تيكون تيدوز عنده. دونك غادي نشوفوا la situation de communication. Le docteur demande à son malade ou bien نقولوا à son patient de respecter la dose des médicaments. Le docteur demande à son patient de respecter la dose des médicaments. إلا جينا لهاد لا سيتوياسيون دو كومونيكاسيون فخصنا نستخرجوا منها 3 ديال الأسئلة. أما هما الأول هو qui parle? Le docteur. À qui? Au patient. De qui? De respecter la dose des médicaments. Je répète. Qui parle? Le docteur. À qui? Au patient. De quoi? De respecter يعني علاش هضر معاه الموضوع، علاش هضر معاه de respecter la dose des médicaments. فكانت هذه هي l'énoncé وهذه هي la situation de communication. غادي نشوفوا la dernière situation, la dernière énoncé. Ne sors pas de la maison car il fait froid. شكون غادي يقدر يقول هاد العبارة هادي، هاد l'énoncé هادي؟ Ne sors pas de la maison car il fait froid. يعني هنا فيه واحد النصيحة، ما تخرجش من المنزل راه كاين البرد بزاف. شكون يقدر يقول؟ ما يقدر يقولها الا لي بارون، يعني الاباء لمن لوليداتهم. دونك غنشوفوا لا سيتوياسيون دو كومونيكاسيون شنو فيها. Des parents interdisent leur enfant de ne pas sortir de la maison. يعني qui parle? Les parents. À qui? Aux enfants. De quoi? De ne pas sortir de la maison. هذه هي لا سيتوياسيون دو كومونيكاسيون. تنكونوا ننزلوا فيها تنجاوبوا فيها على 3 ديال الاسئله. qui parle? À qui? De quoi? Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas avant de quitter ma vidéo de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde. À la prochaine vidéo.